السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ في فيديو جديد. هذا الفيديو كنتقداو بحال هكا وقلت علاش ما نصوروش معكم، ومنها تشوفوا هذا المحل اللي غادي نقول لكم دابا كاين في الطائف. رخيص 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 بطريقة ماشي طبيعية. يعني اللي بغى يتقدى صراحة يجي ليه، سميتو كاسر الاسعار، زوين ورخيص وفيه كل شيء. المهم هنايا خدنا كما كتشوفوا الزيت، كاع داكشي اللي خاصنا، وشوفوا الزحام مع رمضان قرب. بالمناسبة بغيت نقول لكم رمضان كريم، الله يدخلنا عليه بصحة وسلامه وطول العمر. سمحوا لي حيت كنغبر، كنبان كنغبر حتى كنبياض. المهم هنايا كما كتشوفوا خدت مفرش، ولدي وسخ راسو حتى عطيتو الحليب وصافي. والزحام الزحام هنايا راه جيت للدار وبغيت نصور. ايوا هنايا كما كتشوفوا غادي نسيتك، انا ماسحه الغبرة. الغبرة تقريبا بشكل يومي او نهار نهار الا كنحيدها ما كنخليهاش، غير خاصني نستف على قبل الدراري. كيجي ولدي محمد كيجبد كلشي داكشي اللي كتشوف كله كيجبدو. شوفوا هنايا العكوره كاع الالوان كيجبدهم ويبقى يلعب بيهم، ما كيخلي ليا حتى حاجة. ولكن انا في نفس الوقت ما كنبغي نمنعو حتى حاجة، حتى كنقول باش زعما ما يقنعش، صافي راه في دارهم، يعني علاش غادي نمنعو؟ يدير اللي بغا. غدا ولا بعد غدا يكبروا نوليو كنتذكروا هادشي. كما قلت لكم بغيت ندوي معاكم في واحد الموضوع. ما عرفتش، كيقول لي واحد راس وسط قناة جديدة، كيقول لي واحد راجل بقى خدامه على هادي، وفي نفس الوقت كنشوف راسي كنعس عليها بزاف. ما عرفتش واش نكمل ولا نحبس، بصراحة ما عرفتش. كنحاول ما امكن يعني ما نغبرش، يعني كنصور، ماشي ما كنصورش ولكن راه ما كنحطش بصراحة، كنصور ولكن ما كنحطش. ايوا صافي هادشي اللي بغيت نقول لكم. شوفوا دابا جيت نعاس، الزجاج زوين، خدت الكوبا اللي فيها هاد اللون وخدت سخون شوية على قبل عندنا البرد، وواخا ما يكونش البرد في وقت الصيف كنشعلو مثلا المكيف في النهار ولا شي حاجة كنبغيو نتغطاو، يعني حنا كنتغطاو في الصيف وفي البرد. صافي هادشي اللي كاين. وهنايا هذا هو الشكل النهائي بعد ما رتبت غرفة النوم. كما قلت لكم انا ماسحه الدنيا ومكنسه، غير كان خاصني ندير هذاك المفرش ورتبت داكشي اللي ما مخربق شوية وصافي. عرفتي بصراحة المفرش زوين، ما دايرينش عليه عرض، خدت من كاسر الاسعار ب 165 ريال، يعني تقريبا كتجي هي 6000 مغربية او 7000 مغربية، ولا ما عرفتش خصني نحسب. صافي هنايا كندير لكم هاد القضية. كما كتشوفوا هنايا ملي كنجيب الربيع اول حاجة كندير كنقطعو في هاد القطعة، صراحة صدقت لي زوينة وماشي زعما غالية، راه شريتها من كاسر الاسعار يمكن ب 11 ونص. زوينة بزاف. وخفيفة ودغيا قطعي دغيا غسليها، تقطعي فيها البصله، الثومه، الربيع. انا كنقطع الربيع وكنديرو في الفريكو، لا بغيت كنجبد على حساب. غير ما خاصكش تكثري فيها من بدايا، ما تكثريش فيها، ديري غير شوية شوية. انا حيت في الاول حطيت كلشي دقه واحدة ما بغاتش تقطع ليا، تا نقصت بشوية بشوية باش يتقطع مزيان ويجي رقيق كما كتبغيه. وصافي هنا نجهز القهوة ديالي وغنمشي نتفرج في المسلسل ديالي، وبقاو معايا الحباب ديالي. كما كتشوفوا هنايا بغيت ندير الملفوف، صراحة اول تجربه وما نكذبش عليكم صدق ليا. هنايا كما كتشوفوا حطيت سلقت الملفوف وحطيت هذاك لتحت على سطح العمل، وتما غير الرز وشوية الكفتة وشوية البهارات مشكلة صافي. وكنبداو.